مرحبا بك، تفضلي. هذه غيبه زارتنا بركة اختي، تفضلي. يزيد فضلك، والله راني مريضه وبالسيف جيت عندك. صبغتي الدار جات تهبل، والله الريدوات نتاعك هذو يهبلوا. فرات منين شريتيهم؟ عييت نحوس عليهم ما لقيت. اختي شريتهم من la cité، يوم كاينين منهم يطايشوا. ذاك نروح نطيب لك شوية قهوة ونجي. شرات تلفزيون يهبل، وهي نهار كامل وهي تشكي ما عنديش ما عنديش. وش الكنابيات جدد اخيتي، كلش جديد يهبلوا. ايش في ال service هذاك ثاني يهبل، ما عرف منين تجيب فيهم اليهودية. يا نفيسة تشربي هاكي تفضلي، انتي دارك على الكيف، مفروزه نظيفة على الكيف. وانت يا ال service هذا مالا جديدة يا واحد الخبيثة. يا نفيسة مالكي قاعدة تقيدي لي في الحواله، ربي يبارك فيك. والله والو جات عيني فيه بركة يا خينتي. ايه واش يديروا بناتك واش يديروا ولادك؟ ما بانوش، مازال يخدموا والبناتهم يقراو مازال ما يربحوش. مالا انا نخليك على خير وعافيه، انا جيت نطلع على اختي برك، الشتا ما قدرتش، جيت نطلع عليك برك، واللي حبيت نشوف واني شتو. تهلاي في روحك.